أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. سبحان الله. وللآخرة خير لك من الأولى. سبحان الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. سبحان الله. سبحان الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. سبحان الله.
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. سبحان الله. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. سبحان الله. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين. سبحان الله. سبحان الله. لترون اليقين. سبحان الله. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. سبحان الله. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. سبحان الله. آمنت بالله صدق